يعني فيه من جوج جوايه، فيه gloss من هنايا وال dégradé ديالو. هذا كنحاول نلعب على ال design. شوفوا، وبالنسبة للبنات هذه كنت قلت لكم راها مشطه ديال القمل، الموديل حتى هو اللي هو انيق. بالنسبة لهذا بنتين اللي هو معروف، حتى هو اللي كيديروه الرجلين، يديروا ال client وبقى هكا البنات. حتى هو راه فيه اللوينات منهم، لان هذا هو اللي بقى لي، وهادو اللوينات اللي كيخرجوا. كاين كملوا، كاين هذا اللي باللون راه فيه حتى هو. لا انتو البنات، هذا راه gloss. هادو راه فنين، 360 300 اللي مشدوده. هذا البنات حتى هو راه الحجبان ودايرين لهم هنايا 100 درهم. كاين هذا مايبيلين، ها هو. كاين هذا ديال افو البنات، حتى هو ديال ال volume. ها البنات، هانتو، يعني كنحاول نجيب شي حاجة اللي هي زوينه. السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير ان شاء الله. اليوم ان شاء الله بغيت نوريكم الجديد اللي عندنا في المحل، وكنتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم، ومرحبا بكم وبالصحه والراحه، واللي بغات شي حاجة مرحبا والف مرحبا. كيف ما شفتوا البنات، جبت لكم هاد gloss هذا البنات راه gloss، يعني راه فيه جوج ديال هذا، يعني كي من هنا ومن هنا. هي تحل لكم انتم البنات، راه يعني فيه من جوج جوايه، فيه gloss من هنايا وال dégradé ديالو، هذا وال dégradé ديالو. هادو الثمن ديالهم راه 260 ريال، الثمن زوين. كاين البنات حتى هاد ال gloss هذا، كنحاول نلعب على ال design. شوفوا، يعني كنحاول نجيب الديكور يكون زوين باش الاخت الا في السويك ديالها يكون عندها شي حاجة اللي هي زوينة، اولا في بيت الناس ديالها. كيما هادو تا هما راه فيهم لوينات زوينين وفيهم dégradé البنات. صراحة كيلقاو الاقبال، يعني كنجيب هكا شي حاجة زوينه، الحمد لله كتخرج وما كنتحاشموش مع ال client. وبالنسبة للبنات هذه كنت قلت لكم راها مشطه ديال القمل، ها هي، لا عقلتو راه كنت درتها لكم في واحد هذا، راه كتحيد حتى الصيبان رقيق. هذه راها زوينه، هي ديال الحديد. شو هذه الثمن ديالها 20 درهم. هذا راه inox، راه فيها ال première وفيها ال deuxième. هذه راها inox البنات، ماشي مشكل. شوف بنات، لان كنجرب ال client وهذا ضروري تلقاو الطبايع. كيما شفتوا البنات، هذه راه قلت لكم inox، راها ما كتصدي حتى شي حاجه، راه فيها ال première وفيها ال deuxième. بالنسبة لل gloss كاين هذا الموديل حتى هو اللي هو انيق، ها هو شفتوه، الثمن ديالو حتى هو 260، الثمن جد مناسب. يعني فيه بزاف ديال الالوان، يعني كيبقاو غاديين غير بال dégradé ديالهم. انتو شوفوا، انتو بحال هذا، هاد ال dégradé ديالو، يا اما الفاتح ديالو يا اما الغالق من هذا. المهم هانتو البنات، كل لون ال dégradé ديالو ثلاثه، هانتو شو، يعني من الخفيف حتى الغالق. وهذه صابونه ديال الحجبان، هذه راه ديال الحجبان البنات، راه فيها اللوينات، الثمن ديالها حتى هي جد مناسب. بالنسبة لهذا بنتين اللي هو معروف، حتى هو اللي كيديروه الرجلين، كيديروا اليدين، كيديروا هكا في الحنيكات. غير هذا البنات اللي لاحظت فيه انه مجهد وما كيحيدش، لانك الا درتي، حاولي درتي لوجهك، حاولي، لان كنجربوا ال client ما كيبغيش يحيد ليا، يعني حاولي يا اختي ما تكثريش منه، لان هذا كنظن انك الا درتي رجليك ولا ليديك بحال هنايا، يعني من الاحسن وجهك تيجيني شوية كنخاف هكا يديروا ال client ويبقى هكا مطبع عليه ولا شي حاجه، لان دغيا كينشف ومجهد البنات، يعني اللون ديالو قاصح شوية. كاين هذا contour البنات، هو راه فيه اللوينات، هاد اللوينات والغلق ديالهم هما اللي مطلوبين دابا. ان شاء الله نزيد منهم لان هذا هو اللي بقى لي. وكاين هاد فيتمي، هادي حتى هي زوينة لان حتى هادو اللوينات اللي كيخرجوا. كاينه هاد المراية هادي حتى هي راه زوينة، هادي راه البنات راه فيها مراية عادية وفيها مكبره. انتو نشوف اين وحده اللي مكبره. انتو البنات هادي راه مراية عادية، هادي مكبره. الا درت صبعي غيبان صبعي كبير، لان دابا لا شفت وجهي يعني كتبين لك كاع les taches اللي في الوجه. البنات بالنسبة لل gloss نمشيو نكملو. كاين هذا اللي باللون، راه فيه تا هو ال dégradé rose بارد، rose غالق. كاين هذا اللي بلا لون، راه هاد ال brillant البنات اللي كتشوفوا راه ماشي في ال brillant، ماشي في الجيل داخل، راه غير في ال boîte. هاد ال brillant راه غير في l'emballage، اما الداخل راه جيل عادي ما فيه لا brillant لا حتى شي حاجة. عرفتي البنات كتوصل هاد الوقيته حنا كنعياو والله القسم. كاين البنات هذا حتى هو، قلت لكم البنات هذا راه كاين اللون ال rose، يعني كيمشي rose درجات. هذا بلا لون، هذا حتى هو باللون، هذا حتى هو باللون، حتى هو مرطب. كنحاول نلعب على الديكور. بالنسبة لهذا ها هو حتى هذا راه gloss، شوفوا الشكل ديالو انيق. صراحة هذه عزيزه ما بقات ساهله. هانتو البنات هذا راه gloss، شوفوا اللوينات اللي فيه الاحمر، فيه هذا ال rose بارد، فيه الشويبه، فيه الاصفر، وفيه هذا. والله البنات راسي راني عييت كنهضر والراس ديالي مشيت تقديت البارح صبحت مسخسخه. بالنسبة للبنات هاد القلمات هادو راه فنين هادو البنات. انا صراحة اول مرة كنعرفهم، لان فيه ال A وفيه ال B، يعني ال A يعني هو الخفيف، ال B هو البارد. فهمتوا؟ هادي حيد على هاد التيكيتا، ما عرفت ال A ولا ال B. هادي ها هي ال B. المهم ملي كيدخل ال client كنحط ليه ال A ونحط ليه ال B، كنقول ليه يلاه راه ما عندك راه ما تختار. بالنسبة لك ها هو ال A البنات، ها هو. هادي ما محيداش لها هادي. انا صراحة كان كيحسب لي لون واحد، كان كيحسب لي لون واحد، الساعة ماشي لون واحد. كاين هاد ال contour حتى هو هذا البنات، كنقولوا 20 درهم، كيبقى ب 360 300، اللي عطاك عطية. المهم نخرجوا السلعة تباع، ما تبقاش هكا مشدوده. هذا البنات حتى هو راه ايلاينر، هذا زوين، هذا صراحة كيخرج لي بكثره. انت راه جايبه جوج باكيات منه، انت ها الباكيه الثالثه. بالنسبة للبنات هذا حلي لي هذا، حلي لي هذا. انا نوريكم واحد الشكل هذا من هنايا، شوفوا عرفتي راه زوين هذا البنات، عرفتي ملي كديريه رقيق هذا الصراحة عجبني. عندك هذا وعندك trois هذه ديال 36 H تا هو مخير. كيسدي هذا. بالنسبة لهذا ريسيل 20 درهم، وانتي وجهدك، كاين 20 درهم، كاين 30 درهم، كاين 40 درهم، كاين 50 درهم، اللي كيقد على شي حاجة راه كياخذها. بالنسبة لهذا شوفوا الشكل اللي فيه، هذا كيدور البنات، هذا تا هو راه ايلاينر. بغيتي ديري شفرة شفره، كيمشي تا هو الرموش. بغيتي ديري ايلاينر كتخدميه هكا برقيق، يعني كيجي تا هو مسطر. وفيه هاد الشي تا هادي، يعني كتخدميه راه الثمن، كتخدميه من هاد الجهة ومن هاد الجهه. انتو تا هو فيه الشيته كطلعي بها الحجبان، يعني هذا صراحة عملي على جوج جوايه كيسديه. وكاين عاوتاني هاد الشكل هذا، يعني حتى هو زوين، حتى هو كيخرج. بالنسبة لهنايا حتى هو فيه شيته. بالنسبة للبنات لهذا صراحة البنات راني ما كنلقاش اللي يصور لي دابا ان شاء الله. هذا هانتوما راه فيه الكحل وفيه ال marron. شفتوا هذا باش كيطلع، هذا باش عجبني، يعني انيق. هانتو كيطلع بهذا الشكل هذا، فيه هادي ها هي، بغيتي تهبطيها كتهبطيها. انا دخلته دابا، ها هو طلع، ها هو هبط. نبغي نضحك معكم البنات شوية وصافي. بالنسبة لهاد الشيتات شوفوا حتى هما راه دايرين ليهم هنايا الشيتا ديال الحجبان، ودايرين لهم هنايا هذا ديال العينين البنات، ها هو. شو كنبيعو ب5 دراهم الواحد، لا غلا لا مسكين. بالنسبة للعكار، بالنسبة لهاد الرسالة البنات، هذا تنقولوا فيه 300 260، ولكن حتى هو راه تيخرج. هنا البنات راه كاينين جوج باكيات. بالنسبة لهذا حتى هو راه كيخرج، هذا 20 درهم. وكما قلت لكم كله كيدي على قدر جهدو، راه كاين من 50 درهم وانت هابطه، كاين حتى ل 100 درهم. انا نوريه لكم انتو، كاين 100 درهم، كاين هذا مايبيلين، ها هو مايبيلين، هذا 100 درهم البنات. هذا الصراحة المشكل ديالو انه وصاتني عليه واحد السيده، ولكن ما رجعتش ليه، ولكن الا ما تباعش غادي ناخذو انا، ما هذه اللي غديرو ما غتكونش حسن مني. كاين هذا ديال افو البنات، تا هو ديال ال volume، ها هو هذا كيبقى ب 40 درهم، وكنقصوا منه شوية حنا وعلى حساب ال client. كاين هاد العكوره هادو، هذا البنات هاد العكوره هادو كاينين هما ال gloss ديالهم. هذا راه gloss، هذا gloss، ها هو العكار البنات. هانتو يعني كنحاول نجيب شي حاجة اللي هي زوينه. هذا يا لهوي يا خرابي ماشي.